شنو ويا من ملتهي؟ شبيك؟ الله وياك حبيبي. يا بدي عوفه، شبيك؟ يا ولد عوفه، يلا رحمه لوالديك. اسف بس والله صار ويا ما شايفنا وتعرف. واذا عمي صار مو من جيتكم انت لو بعد تخابرين هاي. هي. والله. عمي عيب، شنو احنا جماعة الجرح؟ هاي انا احب هاي، ما يحب هذا. انت تاكل بيت الشارع، احنا وين شايفين؟ يعني لا، إيش يعني عبالك؟ حلو شو تسوي بيها؟ لا شنو؟ لا لا. جاي يم جماعتي. حسون، انا احب اثنين. ليه تحب؟ ابغى ادب عليك. تحب اثنين؟ والله احب اثنين. لا، قسم على وحده وتحب وحده، مو؟ ايه هاي يعني. يعني لا. شنو؟ اثنيناتنا احب اناني. اثنين تحبين؟ ايه بس هاي نوبات اغش معي، اليوم حبت نوع بالمظاهرات. والله. الله من جنبيتك من اسمع. قام الدق طيارة. ها لا لا. شخصية. لا، هاي إيش عبالك؟ شخصية هاي سمي. عمي ايش عبالك؟ لا تطلع عيني، لا تطلع عيني. لا تطلع، لا تطلع عين. يلا يلا كافي، عوف عوف. لا احنا لا جماعة لا الجرح. لا. لك قوم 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 تمام. عوفك نروح، شلون تطردنا يعني؟ مع الاسف والله يا آه، صلاح. هو ابو لا لا، ما سلاحي. في لا ما في ويا الحكي، يعني سمانه ضحاك. ها انت وياه انت مو مين؟ عمي. لا لا لا، لا ها شنو السالفة يا معودين؟ الله يعينك. هاي الله باي يعينك. حبيبي. والله ربي. شو يحكي؟ جلب تلحق من الدق. الو، مو قلت لك تدقين؟ مو قلت لك قاعد يم جماعتي؟ قلت القندره، مو قاعد لك قاعد يم جماعتي؟ انا من جيت مو قلت لك خابرتك؟ قلت هاي لك. شوف، هاي شخصيات. يلا باي، كاف لا تلحين بنت القندره، كاف يلا باي باي. ايش عبالك؟ عيب عيب، شنو السالفة؟ يا بابا هيجي لا تحترمها من نعال. يم جماعتك قاعد صدق كذي. لا لا. والله احنا جماعتك. هيجي صح انت. كلنا هيك احنا، بس انت بس هذا مدلل. ما يحلم ما يحلم. لا. بابا حبيبي حبيبي. لا، ايش عبالك؟ لا لا. لا عمي لا. بابا هو لا، 24 بابا احنا ساعة. احنا بطلنا العشق، قمنا بالتسعة ننام، بطلنا العشق بعد. هسه بالعشرة. شلون زين؟ والله اه انت شنو السالفة؟ هاي صارت. لك يا غير حبيبتي. وذا حبيبتك شنو يعني؟ غير عرضي هاي. من عرضك لو طولك بابا شنو؟ عوفه، يلا يلا عوفك يا بابا، يلا يلا بدون احترام، يلا بساعة 6 اصلا 6. الو. بس. بنت القندره كافة، مو قايل لك بنت النعال، خرب اهلي، امسحي رقم. انا لا لا، حبيت. امسحي رقمي، كاف كاف يلا لهنا انا هاي. كل شيء انت، كل شيء انت، يلا باي. انا حروح باي. على راح اروح انا تجي ولا لا؟ يلا عمي، اوف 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 اوف. قوم قوم عمي، قوم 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 قوم. احنا هسه هاي السالفة ايش راح احكي وياها؟ ايش اقول لها؟ شلون انه بس اريد اخابرها، رصيد ما عندي. بلكت الله هسه يدق علينا وانا غلطت عليها، ايش راح يحل هاي السالفة؟ شلون راح افرق؟ يلا. الو، حبيبتي، عمري، حياتي. لا ايش بيك؟ والله دش يا وياك، هاي مو وياك، غلط، لا غلط على صاحبي. قال شلون ترفض؟ قلت له لا هو انرفض، ما ادري من جيبه انرفض. لا عمري لا. ايش بيك؟ انا ايش عندي غيرك؟ انعل ابو جماعتي، حتى جماعتي بعد ما اروح لهم. والله العظيم يا عمري غير عندي، انت عندي تسوين الدنيا كلها. انعل ابو جماعتي، اموت عليك، احبك. هاي بوسه حتى تزعلين، بعد وحده وهاي ثالثة همين. لا حياتي لا، حتى جماعتي بعد ما اخليهم يجوني ولا اروح لهم. ماشي.